نسال واش قال. Mais رضوان، لازم نفكروا في هذه الحصه، قلنا باللي، ياك علي، قلنا باللي اذا كانت l'intérêt national يقتضي عوده دولور فيجب ان فيجب، ولكن قلنا كلمه، قلنا لازم عليه يعتذر. صح. وهذا اللي صار.